بتفكر في ايه حبيبي وساكت بس ليه؟ لا لا. مين؟ يا عمي مين بيجي لعند الناس الساعة 10 بالليل وعم بتحمم كمان؟ يا خيي مين؟ جاك جاك جارك جاك جاك، يلا جاي. حرام هيدا جاك الأعمى أكيد بده ينزل طابق أو يطلع طابق، خليني ساعده. يا الله وقعت هيدي وأنا مش لابسة ثيابي وطالعة من الدوش وجاك على البيت، بس جاك أعمى. يلا معلش، يلا يلا جاك يلا. الله ما بيشفقني. أهلا جاك، فوت فوت فوت. ايه وقف وقف. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir يا جاك. Bonsoir. شو يا حبيبي بدك جاك؟ شو بدك تطلع على البيت؟ لا لا مش بدك تنزل لتحت؟ لا مش نازل لتحت. شو بدك؟ جاي جايب لك هذه صينية الشوكولا. يا شو مزوين. الله يخليك يا رب يطول عمري. بتجنن. بس قل لي جاك شو المناسبة؟ نجاح العملية. عملية؟ ايه. أي عملية؟ ما بتعرفي انه انا اعمى. خلص يا جاك معلش. إيه معلش، رحت عملت عملية فجاي بشرك انه انا صرت اقشع. صرت تقشع؟ بتصدق؟ شو صرت تقشع؟ كيف صرت تقشع؟ بمزح معك والله خلص بتخبى بمزح معك، شو العادي صرت ابشع بشرك. عفشونا تنطلع نشوفها بالسابع. تريز، شو هالتريز؟ ان شاء الله تكون عم تتحمم. يلا والله النظر نعمة. اخي.